تاركة أمي اللي ما لها تقريبا غيرني، تركت بلادي، تركنا ذكرياتنا، تركنا كل شيء. يعني شو في أكثر من هيك؟ أولادي تركت ذكريات أولادي كلياتهم اللي ولدوا بالشام، اللي ولدوا ببيوتنا. تركت بلادي، أكثر من هيك ما في حرقة. هو الطريق المرسيل الوحيد اللي بنقدر نروح من بلد لبلد لبلد، لنحس بأمان، لنحس أولادي يحسوا بأمان، جوزي يحس بأمان، يعني أنا أحس بأمان لأولادي كمان أكثر شيء. يعني عشنا بخوف كبير.